السلام عليكم. اليوم بتكلم عن مرحلة تبديل الريش. طبعا الطيور تمر في 4 مراحل: مرحلة التزاوج، مرحلة تبديل الريش، ومرحلة التجهيز، مرحلة الراحة. أنا الحين عشان أخلي الطيور تبدل ريش راح أرويكم في السنابل بعد هذه. طبعا الحين حنا في موسم التزاوج، وأنا تحملت أني أرفع في درجة الحرارة. كانت عندي في أيام الإنتاج من 20 إلى 24. خلال الأسبوعين اللي راحت أو ال3 الأسابيع اللي راحت، أول ما سويته غيرت في درجة الحرارة. فأي تغير في درجة الحرارة للطيور راح يخليها تبدل ريش. وعندنا الخطوة الثانية اللي هي تطفئة النور، أو إيش، تقليل الإضاءة. يعني بدل ما كان عندي هنا في الغرفة 8 إضاءات راح أكتفي ب4، ومع الوقت يعني بعد شهر راح أطفي الإنارة كل بوها وأعتمد على أشعة الشمس، وراح أبتدي في تخفيف الإضاءة من اليوم. طبعا راح أطفي ال3، وبعد أسبوع إن شاء الله وأسبوعين راح أطفي اللمبة الأولى والثانية والثالثة والرابعة إلين أعتمد على ضوء الشمس. بالنسبة للغرفة حقتي أنا، الإضاءة حقت الشمس تكفيني وقوية. يعني بعض الناس ما عندهم إضاءة قوية، أو مثلا الشمس ما تكون تدخل على الغرفة كثير، لكن أنا زي ما أنتم شايفين أنا طافي الإنارة كل بوها. فأنا أعتمد على الشباك هذا عندي كبير، ومعطيني يعني ضوء اللي أحتاجه في موسم تبديل الريش. وبكذا أكون أنا دخلت الطيور في موسم تبديل الريش. إن شاء الله في السنابة الثانية أو بكرة راح أعطيكم اللي هو الفيتامينات اللي أحتاجها في موسم تبديل الريش. برضو زي ما انتم شايفين الآن أنا معتمد على أشعة الشمس، تكفيني أنا في موسم تبديل الريش. الخطوة هذه ما راح أصلحها إلا بعد تقريبا شهر ونص. صعبة إني أطفي الأنوار كذا سريع على الطيور، لازم أمشي معها بالتدرج. الشيء الرابع اللي لازم أسويه إني راح أفصل الأناثي عن الذكور. طبعا هذه أقفاص حق التزاوج، وهذه المطاير حق اللي هو الراحة وحق تبديل الريش. الفروخ تكون تحت، الأناثي بتكون في اليمين، والذكور راح يكون في اليسار.